هلو بنات، شلونكم؟ ان شاء الله يا رب تكونوا بخير. اليوم ماكو مقدمة الفيديو لانه السوالف راح تكون اثناء الفيديو، وبس اتمنى لكم مشاهدة ممتعة واحبكم هواي هواي. وحبايبي، اول شي راح ابلش بيه هو كريم الاساس من Too Faced اسمه Born This Way، وخافي الهالات من Maybelline Instant Age Rewind. واكيد قبل ما اخلي كريم الاساس بكل فيديو اكون انا مرطبه بشرتي كل زين بالمرطب، حتى بعدين كريم الاساس ما يقشر عندك ويبين منظره ما حلو. وبالاسفنجة الرطبة راح ادمجه عادي. هاي الاسفنجة اول مرة اجربها من سيجما، تصير مضلعة من جانب ودائرية من جانب، حتى القسم المضلع تقدرين انتي توصلين بيه الاماكن الصغيرة اللي عادة بهذا القسم ما تقدرين توصلي لها. صار لي كلش هواية ما مسولفة واسوي مكياج، فحاسة شوية بغرابة. وهاي الاسفنجة اللي لاحظت بيها انه تشرب كل كريم الاساس، فما ادري هاي مو خوش شغلة. ووجهي اليوم كلش خشن. قبل يومين تقريبا رحت سويت facial عند وحدة، قلت انه يعني محترفة وتسوي لي وجهي حلو، وحسيت انه وجهي كان تعبان بهذيك الفترة. المهم رحت لها، طبعا اول شي 3 ساعات انا املس تماير على شنو ما ادري، عبالك اسوي عملية، وراها 3 ساعات تشرح لي انه هذا ال facial ايش راح يسوي لبشرتي وراح تصير تخبل وما اعرف شنو. المهم ورا محاضرة 6 ساعات فتنا الغرفة، نمت اني، خلت هي مثل القطنتين مبلله على عيوني وبس. وراها غسلت لي وجهي بالغسول او بالصابون ونشفت لي اياه، وبعدين قمت اسمع صوت مثل الحك هيجي، يعني صوت حك عبالك. فسألتها قلت لها ايش تسوين؟ شنو هاي الصوت؟ كانت تقولي دا ازيل الجلد الميت. قلت لها okay هاي شي حلو يعني. بعدين حسيت بيها انه دا تنفخ على وجهي. بذيك اللحظة انا ادركت انه هي دا تزين لي وجهي. فانا رأسا قمت شلت القطنات من عيوني، قلت لها هاي تسوين؟ تزين لي وجهي؟ كانت تقولي لا لا بس دا ازين لك الزغب. انا قلت لي زيني لي الزغب. المهم هاي الحكي بعد ايش؟ بعد ما زينت لي 3/4 وجهي، واني حتى بعرسي ما قبلت يشيلون شعر وجهي، لان يعني انا يعني شعر خفيف وراضيه بيه، ما اريد يخشن ويزيد او كذا. صحيح يقولون انه ما يزيد وماكو هيك حكي وما اعرف شنو، بس ما ادري يعني قلبي ما مطمئن لهاي الشغلة مال زيان. قعدت ثاني يوم الصبح وجهي محبحب وخشن. فهاي تجربتي ويا الزيان ويا هاي البنية. المهم لا اقول لكم ولا تقولوا لي، رجعت للبيت حاسه نفسي رجال، راح للحلاق حلق ورجع. هسه دا اوزع نفس خافي الهالات على الجفن حتى اوحد لون الجفن وحتى يثبت ويا الظلال بعدين. انا ادري انه وقتكم ثمين والناس ما عندها وقت تتفرج فيديوهات طويلة وسوالف، فاكتبوا لي جوا اذا تحبون فيديوهات السوالف، لو تحبون لما اسجل بعدين فوق الفيديو ويصير قصير، سووا لنا استفتاء. بودرة التثبيت اللي صار لي فترة استخدمها من كاري Airspun، كلش حلوة وكلش رخيصة. راح استخدمها حتى اثبت الكريم اللي خليته على وجهي وتحت عيني حتى ما يخطط. الاسبوع الجاي عندي طلعة خارج امريكا على مود اتفق ويا المصنع على تفاصيل التصنيع وكذا للمنتجات اللي انا دا احضرها، فراح احاول اصور لكم واحضر لكم اكبر قدر ممكن من الفيديوهات حتى ما اغيب عنكم ونبقى نتواصل يعني. وهاي البودرة ريحتها تجنن، ذكرني بالعطور القديمة مال ماما. ليش استخدم الاسفنجة حتى اثبت الكريم؟ لان الاسفنجة مو رطبة، فتخلي ال powder يكون شكله طبيعي اكثر على البشرة ويندمج ويا كريم الاساس، ما يصير شكله عبالك طحين. واني ما يدقني غير الوجه لما يصير مطاحن. ولا تنسون تثبتون الكريم على الجفن حتى لا يخطط وياك الظلال بعدين. استراحة. المكياج اليوم راح تحتاجين 3 الوان بس، راح تحتاجين لون نحاسي، لون ذهبي، ولون بني متوسط. اللي عندها علبة Naked، طبعا هواي من عندنا عندهم هاي العلبة، ممكن تستبدليها بهاي الألوان، هذا الذهبي وهذا البرونزي وهذا البني المتوسط. راح اخذ اللون النحاسي وراح اخليه على الزاوية الداخلية والزاوية الخارجية. وراح اوصله لحد الكسرة مال الجفن هالشكل. راح اخذ اللون الذهبي وراح اخليه على المكان الفارغ، راح اخذ نفس الشي وراح اوزعه على المنتصف. بالمناسبة بنات، هاي الالوان اللي دا تشوفوها هي جزء من المجموعة اللي دا اشتغل بيها انا الماركة المكياج مالتي. حتى خاف تقولون ما تحكينا كل شي، هاي حكيت لكم بعد. واكيد ادمجي اطراف اللونين مع بعض حتى ما يبين اكو خط حاد. هالشكل. هسه راح اخذ هذا اللون البني المتوسط بفرشاة دمج دائرية، حخليه على حواف هذا اللون حتى يصير عندي عمق بالجفن. تشوفون شلون بدأ يندمج؟ شوفوا من ادمج اخلي اول شي اللون اسحبه بهذا الشكل على شكل نصف دائرة، وبعدين ورا ما اخلي اللون اجي بحركات دائرية ادمجه بدون ما اصعد زايد حتى ما تحسين لان اللون صاعد الحاجبك وتلاص. اذا حسيتي الجفن محتاج بعد عمق فاكيد زيدي اللون اكثر واكثر، واسحبي شوي لي برا لان انا اليوم رايدة المكياج يكون مسحوب. I'm leaving in like a half hour. Okay. And I'll spend some time with John and then can we meet up and after that? Okay. هسه ورا ما خليتي كل شي بفرشاة نظيفة، فرشاة دمج دائرية، ادمجي الأطراف حتى ما تظل عندك خطوط حادة هالشكل. هسه الحركة اليوم كلها بخط الرمش السفلي. راح اخذ هذا الكحل الكريمي من مايبلين اسمه Black is Black، تعرفون انا دائما استخدمه وما اقدر استغني عنه لانه اسود فاحم ورخيص. راح اخذ كمية منه فرشاة سيجما EO6. شوفوا اول شي راح اسويه راح ارسم كحل اسود ببطن عيني، بس راح اترك النهاية فارغة. ليش استخدمت هذا الجل مو كحل قلم عادي؟ لانه هذا ما يسيح. هسه مدمع العين انتي وعيونك مفتوحة جري خط لي برا هالشكل، وبعدين رجعي بيه لي جوا، وهذا بعدين راح يندمج طبعا. ودا ارسم نفس الكحلة الكريمي مال مايبلين على خط الرموش بس، ومن اوصل للاخير راح اسحب الخط لي برا بهذا الشكل، يعني كأنه دا ارسم ايلاينر بس من جوا. راح اكمل الرسمة من فوق. هسه اخذي اصغر فرشاة عندك، انا اخذت هاي تصير دائرية، اذا هاي ما متوفرة فممكن فرشة حواجب، وراح ارجع اخذ بيها هذا اللون البني المتوسط. راح شو اسوي؟ راح ادمج الكحل اللي خليته. طبعا اللون البني بمجرد ما تخليه هو الاسود تلقائيا راح يندمج، واهم شي انه تدمجين الكحل اللي بمدمع العين. هسه بنات اهم خطوة، وهواية انسأل انه شلون واحد يتجنب الكحل انه يسيح بمدمع العين او بالزاوية الخارجية. الحل هو بكل بساطة تاخذين ظلال يكون لونه اسود، اي ظلال اسود عندك راح يفي بالغرض، وتاخذين فرشاة مال الحواجب وتمشين على الاماكن اللي خليتي عليها الكحل. هذا الشي راح يخلي الكحل يثبت وياك وابدا ما يسيح. وارجعي بعدين ادمجي الظلال الاسود. طريقة الدمج مثل ما تشوفين كلش بسيطة، بس دا اروح واجي على اطراف اللون بالفرشاة، يعني الفرشة هي اللي تشتغل بمكاني. راح ارجع بالكحل الكريمي من مايبلين، راح ارسم خط بس على جذور الرموش. هذا الشيء مو حتى ارسم ايلاينر، بس حتى الرمش الصناعي بعدين الحد مالته ما يبين، يندمج ويا الرموش الطبيعية، فقط على جذور الرموش. طبعا بهذا المكياج ممكن ما تخلي رموش، يعني الرموش الطبيعية بس تخلي المسكارة وعادي، بس انا اليوم راح اخلي رموش حتى يعني نكمل المكياج كامل. بنات راح اروح اخلي رموش وارجع. انا مسوية فيديو كامل عن طريقة تركيب الرموش، راح اترك الرابط له بصندوق المعلومات. كلش بسيطة، تلزمين الرمش بهذا الشكل، بعدين هو تخليه يقعد وبعدين تثبتين الاطراف. الرموش اللي ركبتهن هن من Coco Lashes، اسمهن Goddess، يعني بذني الرموش اطير وين ما اريد. هسه راح اخذ هاي البودرة السمراء من Physicians Formula، راح اخلي اللون الغامق تحت العظمة مال الخد مباشرة، امشي بالفرشة وبعدين برهوة ايدي اهد الفرشة هالشكل، وبعدين شوية ادمج الاطراف. نفس البودرة السمراء راح اخليها على الفك، ونفس الشيء اكرر الخطوات على الخد الثاني، واخلي كمية قليلة منها داير مداير الجبهة او القصة. احمر الخدود هذا من Makeup Geek اسمه Blind Date. احمر الخدود اخليه فوق اللون الاسمر مباشرة بهذا الشكل. واضاءتي من The Balm اسمها Mary-Lou Manizer. كمية قليلة منه على شفايفي، كمية جدا قليلة على الأنف. أحمر الشفاه أنا اليوم راح أخلي لون أحمر، بإمكانك تخلين ألوان أفتح مثلا مشمشي فاتح، وردي فاتح، بيجي فاتح، أي لون أنت تحبيه تقدرين تخليه ويا هذا المكياج، لأن الألوان ترابية فكل الألوان ترهم وياها. راح أحدد شفايفي أول شي بقلم بني. يجوز تستغربون ليش قلم بني، أحس قلم التحديد البني ويا الحمرة الحمراء يطلع جدا جميل، وهذا رأيي، تقدرين تستخدمين تحديد أحمر إذا ما يعجبك. طبعا شفايفي ما مستاوية فدائما تشلع قلبي من ارسمها، اللي مثلي خد تكتب بصندوق التعليقات. وأحمر الشفاه من نارس باللون الأحمر. وبس خلص مكياج اليوم. هذا هو المكياج اللي راح اطلع بيه اليوم. كم مرة قلت اليوم؟ مرتين بس. المهم تسريحة الشعر اليوم رايدتها تكون رقيقة بسيطة، فراح افرق الشعر على الجانب او صفح مثل ما تشوفون، وبعدين راح امشطه. شوفوا المشط مالتي تكون السنون مالته متباعدة حتى اتجنب انه شعري يتقصف. هاي الخصلة او كل خصلة راح اقسمها الى اثنين حتى بعدين يسهل عليك الشغل. وراح ابدي اخذ خصل صغيرة من الشعر، وهالمرة طريقة اللف او التجعيدة راح تكون مختلفة. شوفوا شلون الكاوية ماسكتها بطريقة او بشكل مائل. راح ابدي من منتصف الخصلة الف الشعر بشكل مائل 3 مرات، وراح اترك طرف الشعر مستقيم. هذا الشيء راح يخلي التجاعيد بعدين تصير راخية وخفيفة وناعمة، ما تكون قاسية. وراح اكيد اكرر التجربة. اخذت خصلة، بديت من منتصف الخصلة مو من فوق، يعني مو من الفروة، من المنتصف، اجعدها بشكل مائل واترك الطرف مستقيم. ونفس الشيء بس بالطرف الثاني اللي هو الجهة اللي بيها شعر اكثر، راح اجعد الشعر بعيد عن الوجه، يعني باتجاه الخلف. وبس نفس الاسلوب، من منتصف الخصلة اجعدها 3 مرات، يعني الفها 3 لفات وبعدين اتركها. واهم شيء انه الغرة او القدلة تلفيها بعيد عن وجهك بهاي التسريحة حتى يكون منظرها انعم وارقى. بعد ما كملتي راح امشط او تمشطين شعرك حتى ما تظل التجاعيد قاسية او منفصلة عن بعض. نريد الشعر يكون شكله طبيعي قدر الامكان. ممكن تشيلين خصلة مثل ما دا اسوي هسه اني. او ممكن تتركيه مفتوح بهذا الشكل. وبس هذا هو شكل الشعر النهائي، يكون بهذا الشكل مستقيم من تحت ومن فوق ومجعد من الوسط. وهذا هو شكل المكياج النهائي ويا الشعر ويا الفستان. هسه راح اشوفكم الفستان فد شويه اللي راح البسه. ان شاء الله يا رب استمتعتوا وان شاء الله استفاديتوا. انا كلش ونست اليوم بالسوالف وياكم. وبس اشوفكم بألف مليون خير ان شاء الله المره الجايه. احبكم هواي هواي ومع السلامه. هذا الورد بس ما عندي.